بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مولانا رسول الله وآله وصحبه أجمعين. معكم زكريا في درس جديد إن شاء الله في ليفينمونسيال في سي شارب. واليوم إن شاء الله غادي نشوفوا واحد لو كونترول زوين، وهو لو كونترول بروغريس بار. واللو بروغريس بار هو واحد لو كونترول اللي كنستعملوه غالبا ملي كنبغيو نبينوا ليوتيليزاتور يعني فين وصلنا في لي طاش. يعني اون سوبوز باغ اكزومبل باين عندي واحد الخدمه فيها 10 ديال لي طاش، فكل مره درت واحد لا طاش في هذيك الخدمه كنقول له انا وصلت لواحد جوج ثلاثه اتسيتيرا حتى كنساليو لي طاش كاملين. ابسط مثال على البروغريس بار، وهي ملي كنكون كنكوبيي شي حاجه اللي ثقيله، فهذاك يعني هذاك الفيل اللي كيبقى يدوز كيقول لك راك في 2% 3% 50% اتسيتيرا، فهذاك هو لو بروغريس بار، وهو اللي بغينا نتعلموا مجموعين ان شاء الله في هذا الدرس. دونك اول حاجه غادي نانسيريو واحد لو بوطون، وغنانسيريو واحد لو بروغريس بار، او بليتو انسيريو دو بوطون، نخلي وحده اللي كتزيد وحده اللي كتنقص، وغنانسيريو واحد البروغريس بار. دونك بروغريس بار هي هذه، انسيريها كنترول عادي. اول حاجه البروغريس بار، فالحجم اللي غادي انت تعطيه فماشي مهم، هو من اختيار ديالك انت، لانه هو الا قلت له بيني عنده 100 طاش، فكتبقى سوا صغيره سوا كبيره، هو عارف الشغل ديالو. المهم انت شوف الحجم اللي غادي يصلح لك. غالبا البروغريس بار يعني ممكن اننا نديروه لتحت الا كنا باغيين نديرو يعني واحد يعني اللي تبقى لتحت ليوتيليزاتور خدام، هو كيبين له لا بروغريسيون فين وصل في هذيك الخدمه. فالا بغيتي ديرها لتحت وتبقى لاصقه يعني في الفورم كما كانت، فغنمشيو لا بروبريتي دوك. دونك لا بروبريتي دوك يعني فقط للاشاره، فما كايناش غير في البروغريس بار، راه كاينه في بليزيور كنترول لكن ما كناش كنهضروا عليها. دونك غنمشي للدوك نقول له باغ اكزومبل يحطها لي هنا في التحت، فكتبقى لا بروغريس بار لاصقه في الفورم لتحت، كسوا نصغر الفورم نكبرها كتبقى لاصقه لتحت. ممكن نديرها على اليمين على اليسار فين ما عجبني، لكن غالبا كتكون احسن بلاصه هي انني نديرها في التحت. ممكن نديرها في الفوق، ممكن نديرها على اليمين على اليسار اتسيتيرا. لكن حنا في هذا الدرس هذا غادي نديرو نان، لان غنانسيري جوج ولا ثلاثه ديال لي بروغريس بار باش نشوفوا واحد الفرق اللي كاين بيناتهم. دونك انسيريت واحد البروغريس بار، شنو اللي مفروض خصني نعرفو اوبليغاتوارمون؟ اللي مفروض خصني نعرفو وهو المينيموم والماكسيموم. هادو اهم بروبريتي خصني نكون عارفهم. دونك مينيموم 0، ماكسيموم 100، هادو اللي معطيين بار ديفو، ولكن ممكن انت تبدل لي فالور كيما بغيت. هذا كتعني بيني الا غنبدا من الزيرو والماكسيموم هي 100. علاش هو لابد خصني نكون عارف شنو هي المينيموم شنو هي الماكسيموم؟ حيت الا عطيت البروغريس بار شي فالور اكثر من الماكسيموم او لا صغر من المينيموم، فغادي تجيني لا اكسبسيون اوتوماتيكمون. اول شيء غادي نلونسيو لو بروغرام بلا ما نديرو حتى حاجه. دونك ديزولي عندي شي ايرور في دونك اول شيء غادي نلونسيو البروغرام بلا ما نديرو حتى حاجه. دونك غنلاحظوا بين ما كاين حتى حاجه، كونترول عادي ما فيه والو. دونك لا بروبريتي ديال هاد الفورم فغنردوها نورمال. دونك طونك قلنا ما درناش لهاد لا بروغريس بار، ما حنا ما خدمناش عليها، فكنلاحظوا باني راها عاديه ما فيها حتى حاجه. دونك عندي دو بوطون، هاد البوطون غنسميه باغ اكزومبل اجوتي او لا اد تو كور اد. دونك في بي تي ان اد، دونك هذا غنسميه بي تي ان دونك بي تي ان ساب، وفي التكست ساب تو كور. دونك هذا لو بوطون ملي نكليكي عليه فانا باغي اجوتي واحد لا فالور لهذيك البروغريس بار. ساب ملي غادي نكليكي عليها فباغي نقص واحد لا فالور من هذيك لا بروغريس بار، ساشون كو لا بروغريس بار ما قصنا فيها حتى حاجه، خلينا المينيموم هو 0، ماكسيموم هو 100. دونك شنو غادي نديرو؟ فملي غادي نكليكي على اد، بغيت انني اجوتي واحد لا فالور للبروغريس بار. باش ناجوتي واحد لا فالور للبروغريس بار عندي جوج ديال الطرق. سواء غادي ندير بروغريس بار بوين
value plus égal ونقول شحال باش بغيتها تبقى تزاد plus égal par exemple 1. دونك à chaque fois la valeur او la value ديال progress bar غنزيد فيها واحد. هذه add sub فغادي ندير progress bar point value ناقص égal 1 tout simplement. هكا progress bar à chaque fois نوطا على add فغادي يبقى ajouter في البروغريس بار. فوالا طونك تنكليكي فهو كي اجوتي لي البروغريس بار حتى كنوصل ل 100. صاب بالعكس عاوتاني فهي كتنقص من لا بروغريس بار. غنديروا واحد المثال ملي نوصلوا للصفر في البروغريس بار ونكليكي فقلنا غادي تجينيري اوتوماتيكمون واحد ليكسيبسيون. علاش؟ لان المينيموم في البروغريس بار هو صفر وانا نقصت منها واحد دونك وصلت لناقص واحد. لاحظوا باني قال لي لا فالور موان ني با فاليد بور فاليو ولا فت 100 فغادي يعطيني اون اكسيبسيون. لهذا فملي نكون كان انكريمونتي ولا كان ديزانكريمونتي البروغريس بار نكون راد البال باش ما نفوتش الماكسيموم وباش ما نقصش على المينيموم. دونك قلنا باش نبدل لا فالور ديال البروغريس بار فسوا كندير فاليو وكنموديفي لا فالور اولا كندير تو كور انكريمنت. دونك بروغريس بار 1 بوين انكريمنت وكنعطيها بشحال باش بغيتها تانكريمونطا. باغ اكزومبل بغيتها تانكريمونطا ب 10 وباش نقص من لا بروغريس بار فغادي ندير بوين انكريمنت وغادي نقول لها بغيتها تانكريمونطا بناقص 10. دونك هنا غادي نزيد 10 وهنا غادي نزيد ناقص 10. ونكون ديماري ولا اد. لاحظوا بيني دابا كيزيد 10 ملي غادي ندير ساب فغادي يبقى ينقص بال10. دونك هذه الطريقه انا كنفضل انكريمنت يعني لان كتعطيها بشحال باش انكريمونتي وكتعطيها باش كديزانكريمونتي. غالبا البروغريس بار قلنا كتكون عندها واحد لي طاش. فمثلا لنفترض دونك غنحيدوا هذا نديروا عندنا اون بوكل ونديروا فور باغ اكزومبل int i égale 0 plutôt égale نديروا 1 i. دونك البوكل غتبقى طونك i inférieur à égal à 100 و i plus. دونك شنو غادي نبقى ندير اشاك فوا فغادي نبقى ندير بروغريس بار 1 بوين انكريمنت بشحال باش غادي يبقى انكريمونتي غيبقى انكريمونتي بواحد. او لا ممكن ندير بروغريس بار 1 بوين فاليو كل مره غادي نعطيها شنو نعطيها في لا فالور ديالها اي هي بحال سا روفيان او ميم. دونك ملي نكليكي على اد فغادي نبقى كل مره نزيد في هذيك البروغريس بار واحد. دونك غنكليكي على اد. لاحظوا باني بوحديتها مشات حتى ل 100 تانكريمونطات حتى التالي وحبسات. علاش ما عطانيش ايرور؟ لاننا انا قايل له ملي يوصل 100 فغادي يحبس. دونك هنا في وسط من البوكل ممكن يكون عندي واحد لو تريتمون وفي هذاك لو تريتمون اشاك فوا كان سالي واحد لو تريتمون كان اجوتي واحد البروغريس بار ندير تريتمون واحد اخر وناجيتي اون اوتر فالور البروغريس بار حتى كنسالي لو تريتمون كتكون لا بروغريس بار سالات. كتكون مهمه جدا ملي كيكون واحد لو تريتمون اللي كياخذ وقت فباش لوتيليزاتور اي باسيونتي ويعرف بين البروغرام راه خدام فلا بد خصو يبقى يشوف شي حاجه اللي كتقول ليه بيني راه لو بروغرام خدام فيي باسيونتي. فكتكون البروغريس بار في هذيك الحاله هي احسن انديس. دونك هذا كانت بخلاصه يعني كيفاش غادي نخدم بالبروغريس بار. كاينه حاجه اللي خصنا نعرفوها وهي انسيرو واحد البروغريس بار واحد اخر وهي الا كنت باغي نستعملها فقط من اجل انني نقول لوتيليزاتور في باسيونتي ولا صبر شويه راه البروغرام خدام فما كاينلاش نبقى انا نتكلف باش نانكريمونتي ونديزانكريمونتي البروغريس بار وانما كان انسيري واحد لا بروغريس كان انسيري واحد البروغريس بار وكنمشي لواحد لا بروبريتي اللي هي ستيل وكنبدل لو ستيل كنعطيها ماركي الناس اللي كيعرفوا لاش تامل فماركي واحد يعني كتبقى دوز وكتعاود فهذه لاحظوا باني انا ما غنقيس حتى حاجه غنلونسي لو بروغرام. هذه بروغريس بار جديده فقط بدلت لها ستيل وغنلونسي لو بروغرام بلا ما ندير حتى حاجه. غتلاحظوا باني راها بوحديتها خدامه ما قستها ما والو يعني بوحديتها خدامه حتى كتسالي وكتعاود تبدا ازيرو. دونك هنا باش كنقول ليوتيليزاتور باني راه
راه لو بروغرام خدام يفيي باسيونتي. الا بغيت، الا جاتني ثقيله فاش كدور وبغيت نسرعها شويه، فغادي نشوف ماركي انيميشن سبيد. دونك في هاد لا فالور هادي الا بغيت نتقلها او لا نزربها، 100 كتعني 100 ملي سكوند، الا درت لها 1000 فكتعني 1000 ملي سكوند اللي هي 1 سكوند. فغنلاحظوا بان راه كتزيد كل سكوند كتزيد واحد البا، فلا كتكون ثقيله شويه. ما حدي كنقص في هاد لا فالور وهي كتزيد تنقص. مثلا غندير 10، غنلاحظ بان راه غتولي سريعه، فوالا ولات كتسرع. دونك طونك انا كنزيد في لا فالور ولا لا بروغريس بار كتكون ثقيله، الا كنقص لا بروغريس بار غادي تكون هي غاديه وهي كتقال. لا بروغريس بار نرجعوا للاولانيه، ماشي بالضروره نبدا بواحد وماشي بالضروره قلنا نوصل حتى ل 100، لكن هي ملي كنقول بيني راه المينيموم زيرو فكتعني بيني غتبدا من صفر وتبقى عندها 100 طاش خصها تدار، او لا 100 انكريمونطاسيون خصها انكريمونطا. لكن ممكن نقول بيني كتبدا ب 50. الا درت مينيموم 50 فلاحظوا بيني راه لا فالور بار ديفو كتبدا حتى هي ب 50. لنفترض انك كنت داير المينيموم صفر وجيت لا فالور وبقات 50، فلاحظوا بيني راه بدات من النص. الا قلت له بيني غادي ندير 25 في لا فالور وعندي المينيموم هو زيرو، فغادي تبدا من 25، يعني الربع ديالها. هذا كيعني بيني 100 تقسمات على 4. هذا فقط درتو باش تفهموا بيني 100 كتعني 100 طاش، وبيني لا بروغريس بار كتكون بحال مقسومه على 100 جزء، كل جزء كيعني اون طاش. لكن على حساب لي طاش، الا كانت عندكم باغ اكزومبل 10 ديال لي طاش ولا 5، ممكن تقول بين المينيموم هو 0 والماكسيموم هو 5 ولا 10، على حساب انت ولو بروجي اللي انت خدام فيه. عندكم مثال واحد هو الا كنت باغي نخليها كتخدم اوتوماتيكمون، وهي باش نستعملها مع التايمر مثلا. فوالا دونك هذا تايمر، فملي غادي ندير تايمر بوين تيك، دونك غادي نلونسي لو بروغريس بار، غنلونسيها. دونك نخليها في لو بوطون. دونك هاد لو بوطون هذا ملي نكليكي عليه، دونك ملي نكليكي على هذاك لو بوطون فغادي نلونسي تايمر. دونك غادي نديرو تايمر بوين ستارت. وطونك تايمر خدام يعني في التيك، فغادي نبقى ندير بروغريس بار 1 بوين انكريمنت باغ اكزومبل 1. دونك غتبقى تانكريمونطا بواحد طونك تايمر خدام، لكن غتبقى خدامه حتى غتفوت 100 وما غاديش وغادي تعطيني اون اكسبسيون. دونك خصني نكون مديكلاري واحد الفاريابل باغ اكزومبل ا انيسياليزي ا 0. اشاك فوا نبغي ناجوتي واحد في هذا البروغريس بار فخصني ندير ا بلس. وإلا كانت ا صغر قطعا من 100 عاد ممكن انه يانكريمونتي هاد لا بروغريس بار. سينو ما نديروش كاع، نخليوها الا كانت صغر من 100 يانكريمونتي، سينو ما غاديش يانكريمونتي. دونك كنظن بيني خلينا في المينيموم خليناها فيها 25. دونك خصنا نردوها صفر باش تبدا ا0. هاد البروغريس بار فغنحيدوها بور نقصوا علينا الديرونجمون د العين، ولا غادي نكليكي على اد باش نبدا في التايمر. ولا لاحظوا بان التايمر هو غادي ولا بروغريس بار غاديه كتزاد حتى يسالي ديك ا اللي حنا دايرينها، من بعد غتحبس بوحديتها. دونك درت لها اصغر قطعا من 100. هذا علاش ما وصلت ل 99 فقط وهي تحبس. دونك نتمنى ان تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. ما تنسوش انكم تابوناو في لاشين، والى الفيديو القادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.